السلام عليكم. آه، هنبدأ النهارده نتكلم على اللوب ديتكتورز. اللوب ديتكتورز باختصار مهم جدا، بنستخدمه في الالكتروميكانيكال سيستمز للباريرز والبولارد. بس في مشاكل كتيرة لو ما فهمناهوش، يعني هو ممكن ان هو ينجح مشروع كامل او يفشله بحبة كونسبتس كده هوت. لو معرفناش نعملها او خدناش بالنا منها ممكن يعمل مشاكل. مبدئيا كده هناخد حبة كونسبتس بسيطة كده اهوت. ايه هو اللوب ديتكتور؟ ايه هي اساسيات المجال الكهرومغناطيسي؟ اي سلك زي ما احنا شايفين قدامنا كده اهو بيعدي فيه تيار كهربائي. كان في نظريه من زمان اسمها، يعني مش عايز ادخل في التفاصيل، اسمها فاراداي، بيقول لك ان اي سلك يعدي فيه تيار كهربائي، لو انا حطيت ايديك وبحيث الاصبع الابهام في اتجاه تحرك التيار الكهربائي، الاربع اصابع التانية بتشير للمجال الكهرومغناطيسي اللي حواليه. يعني لو انا طبقت النظرية دي وفي عندي تيار جاي من تحت لفوق، الطبيعي المجال الكهرومغناطيسي يتحرك عكس عقارب الساعة. واسمها ديت كنا بناخدها من زمان في حاجة اسمها الفيزياء، اسمها فاراداي لليد اليمنى، نظرية فاراداي لليد اليمنى. طيب الكونسيبت ده مهم فينا ليه؟ عشان نعرف ايه هو اللوب ديتكتور. بالمنظر ده كده اهوت، انا لو عندي سلك رايح وسلك جاي بالمنظر ده، هنيمه على الارض كده اهوت، وهنفترض ان دوت فيه كارنت داخل وهنا فيه كارنت خارج. يبقى احنا كده نتوقع بان بالمنظر دوت في مجال كهرومغناطيسي، ده في اتجاه عقارب الساعة وده في اتجاه عكس عقارب الساعة. يبقى ده المنظر بالظبط. لما السلك بيتمد بالمنظر دوت بيبقى فيه مجال كهرومغناطيسي طالع فوق. ودي اللي منها عملنا نظرية اللي هي ايه اللوب ديتكتور، وهنعرف بتشتغل ازاي. عندك بالمنظر ده اهو سنجل واير، بالمنظر ان اهوت ادي سنجل واير في حواليه اللي هو المجال الكهرومغناطيسي، في تو بارلل بنحطهم مع بعض بيعمل لي اتنين ضد بعض. وفي هنا لو جبت الحته دي مهمه جدا جدا جدا، ان انا لو جبت السلكين دول لفتهم على بعض تويستد بير بيلغوا المكان الكهرومغناطيسي خالص. يعني لو تلاحظ الحته اللي على الشمال دي الايميشن عالي، لما نقرب اتنين سلكين من بعض نقربهم قوي الايميشن يقل سنه. لما السلكين دول نلفهم على بعض كتويستد بير الايميشن يكاد يكون معدوم. ودي عشان كده احنا دايما في الكات 5 والكات 6 بتلاقي تويستد بير عشان الموضوع ده. في كونسبت لازم نعرفه في رولز. رقم واحد، النو شارب ايدجز، مفيش اطراف حاده. يعني ايه؟ يعني عندي لو مديت سلك كده اهوت، ادي نزلته هنا اهوت، هعمل كده مستطيل لللوب بتاعي. الكلام ده فيه مشاكل. ايه المشاكل؟ ان الاطراف عندي حاده، ما ينفعش انا علشان اكسر الحته ديت لازم السلك ما يتنيش معايا، اكنه بتتعامل مع سلك الفايبر. وانت بتمد سلك فايبر ساعات يقول لك لا ما تتنوش سمك السلك. احنا نحاول نتعامل معاه كانه سلك فايبر، فبنحاول ان احنا يعني نحد من الاطراف ديت، فبنعملها بالمنظر دوت. زي ما احنا شايفين كده بنحدها 45 درجة بحيث ان السلك ما يتنيش بالمنظر الاولاني، لان لو اتنى في المنظر الاولاني بيأثر على المجال الكهرومغناطيسي المagnetic اللي حواليه، فبيضطر ان اللوب السنسيفتي بتاعته تقل. ده اول رول. ولو هعمله بالشكل ده اللي هو مثلا هطلع سلك في النص، نفس الكلام مفيش شارب ايدجز هنا اهو، ونفس الكلام هنا لما يجي يتضم على بعضه في الاول في الاخر بيبقى بالمنظر ده. الرول رقم اتنين، لازم ما بين كل ضلعين متقابلين ما تقلش عن 1 متر. يعني هنا لهنا اقل من 1 متر، هنا لهنا اقل من 1 متر. هتقولي طب لا انا ممكن اكون عملت، انا ساعات اعمل 70 سم في 30 سم وتشتغل معايا. اقول لك اه يشتغل معاك، بس ده مش صح. هيبقى اقل من المطلوب وهيبقى السنسيفتي اقل.
انت بنتكلم دلوقتي على لوب الصح. اللوب الصح ما يبقاش الاتنين قدام بعض اقل من 1 متر. ده الرول رقم 2. الرول رقم 3 ان ما ينفعش تعمل لحمات او وصلات. طب انت لو عملت لحمات وصلات ينفع، بس هتقلل كفاءة. كل لحام بتعمله بيقلل كفاءة من 20 ل 30%. يعني اللحمات بتقلل، انت لازم تبقى واصلة كاملة اكن انت بتمد بالظبط شبكة الفاير بالظبط. انا هنا لو جاي دلوقتي اهو اوصله سلك، بمده افضل امده بيتلف يمين، انا ما بلحمش، بكمل اجي اوصل ان هو اوصله نفس السلك، سلك واحد مش سنجل ولا هو سنجل، مش سلكين مع بعض او 3، هو سلك واحد بيفضل يلف معايا من الاول لغايه الاخر، بحيث يبقى معايا البكره كلها في ايديا وبلف، وفي الاخر ارجع البكره تاني لغايه الاخر. وهنشوف التفاصيل دلوقتي جنبيها عامله ازاي. رقم 4، اقل اقل سماكه للسلك ما تقلش عن 1.5 ملم، ما تقلش. طب لو قلت هتشتغل معاك، بس ما تجيش تشتكي برضو من موضوع ان اللوب الافيشنسي بتاعتها اقل حاجه 1.5 ملم سكوير. ده مهمه جدا. لو عملت الموضوع ده الرولز ديت هتلاقي اللوب بتاعك ما فيهوش مشاكل خالص. حاجه تانية، اللوب ما بيتعملش لفه واحده، يعني هو الطبيعي اللفه من 3 ل5 لفات. طب ايه اللي خليني اعمله 3 وايه اللي خليني اعمله 5 لفات وايه ساعات بعمله 2؟ المحيط نفسه بتاع الشكل. انت عندك المحيط بتاعت الشكل بتجمع الاطراف كلها. يعني لو انت على فكره ممكن تعمل مربع، يعني مش لازم ريكتانجل، حتى لو المربع دوت بيبقى المربع يبقى الضلع في 4، بتحسب المحيط بتاعك. لو المحيط او الريكتانجل يبقى الضلعين في بعض زائد الطولين، يعني وتجمع الاربع اطراف مع بعض يديك المحيط. فانت عندك لو المحيط ده اقل من 6 متر انت لازم تلف 4 لفات. لو من 6 ل 10 متر 3 لفات. لو 10 اكتر من 10 امتار لفتين. بنلاحظ هنا ان كل ما المحيط بقى قليل كل ما تزود اللفات، لان زياده عدد اللفات بتعمل بتزود السنسيتيفيتي، والمحيط لما بيزيد السنسيتيفيتي بتزيد معاه. عشان كده بتبقى محتاج الستابلايزنج بتاع اعاده اللفات. بتشتغل ازاي بقى؟ دي مهمه جدا، لازم نعرف الحته دي مهمه ازاي. اللوب ديتكتورز عندك، انت عندك كذا نوع لوب ديتكتورز. هي في حاجه اسمها سنجل لوب ديتكتورز بالمنظر ده. ده ديتكتورز لوب، ده الجهاز اللي بيطلع منه السلك ويرجع تاني، ده اللي بيحس، اسمه لوب ديتكتور. في منه نوعين، في نوع اسمه السنجل لوب ديتكتور وفي الدبل لوب ديتكتور. اهم من ده كله نبدا الاول الوايرنج بتعمل ازاي. ادي انت بتحط الجهاز، بتبدا تدخل له 220 فولت علشان يشغل الجهاز، وبتاخد منه سلك، هنعرف ازاي بأنهي حته نطلع منها السلك، ويبدا السلك يتمد نفس المنظر كده، سلك متصل تماما، ويرجع تاني. هنفترض ان هيرجع تاني لما ادي اول لفه. قول مثلا هعمل لفه تانية على اساس انه ادي لفه تانية بلف عليه زي ما احنا شايفين، ادي لفه تانية على بعض، بس انا في الرسمه بعيدهم عشان ايه تبقى شايفه انما الاسلاك بتتلف على بعض فوق بعض. ادي اول لفه تاني لفه. هنقول نرجع تاني. لما اجي ارجع ما رجعش على طول اوتوماتيك طويل لغايه الاخر، لا، لازم تويستد بير، يعني لازم ابدا اجدلهم على بعض، لان انا لو وصلتها مش مجدوله هيحس اكن الحته دي كلها معايا، ويبدا السنسيفتي بتاعتي تبقى تقل. على ان انا لازم ابقى عارف حاجه مهمه جدا، ان العقد ديت لازم 20 عقده في المتر، يعني 20 لفه في المتر الواحد. يعني افضل اجدلهم من اول ما يخلص اللوب لغايه ما يوصل لللوب ديتكتور 20، مش اقل من 20 جدله في المتر الواحد. وبرضو اركز ان المسافه دي من نهايه من اللوب، بدايه نهايه اللوب حتى الديتكتور ما تزيدش عن 91 متر، ما تزيدش عن 91 متر. لو زادت عن 91 متر مش هتشتغل معاك، ولو اشتغلت هتعمل مشاكل. يعني نحاول نقلل المسافه، ماكسيمم معاك 91 متر.
حاجه تانية، انا بقى زي ما قلنا احنا بنتكلم في الصح ان المفروض تبقى النسبه من 2 ل1، يعني بتوين اللينث ده اللينث وده الويدث، ما بين الطول والعرض نسبه 2 ل1. بمعنى ايه؟ انا لو عملت ده 2 متر ده يتعمل 1 متر، لو عملت ده 4 متر يبقى ده 2 متر، لو عملت ده 3 متر يبقى ده 1.5 متر. لازم النسبة 2 ل1. في ناس تقول لك لا انا بعملها مثلا عندي مربع يشتغل معاك، بس انا بتكلم ان دي النسبة المفضلة لو هتعملها ريكتانجل. لو عايز تعملها مربع اعملها مربع عادي، بس انت خلي بالك من موضوع المحيط والعدد اللفات. هنتكلم بقى على السنجل لوب ديتكتور. السنجل لوب ديتكتور باختصار، يعني مش عايز ادخل في تفاصيلها قوي، بتبقى بالمنظر ده كده اهو. لو تلاحظ عندك هنا ده اللوب، فهنا اللوب هنا اهوت. لو احنا مثلا ابينها لكم، مثلا اللوب ده الحته دي اللي هتظهر دي، مثلا لو انت هتعمل هنا كده دي، ده اللوب بتاعي ويرجع لده. ماشي، بس خليني اعملها عشان دي مش هتبان. خليني اعملها مثلا بالاحمر. لو انا عندي اللوب بتاعي كده بالمنظر ده كده، مش شايف صح كده، انا طالع كده معايا اللوب مجدول طبعا. هعمل كده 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 كده، وبعدين ابدا الفه وقبل ما يوصل لهنا اهو. ده اللوب 1 بالنسبه لي. تمام كده، يبقى ده اللوب رقم 1. هنا الباور بلس، البلس والماينس اللي هو اي سي باور 220 فولت. هنا هو بيديك امكانيه ان انت عندك كومون ممكن تطلع نورمالي اوبن 1، نورمالي اوبن 2، ونورمالي كلوز، نورمالي كلوز. ده انت بقى ممكن تاخده دوت على البارير، ممكن تاخده على الترافيك لايت. عايز تبعته مثلا على الاي تي ام لما العربيه تقف قدامه يديله اشاره انه يشتغل الاي تي ام. كروت انت حر، اول ما ده يتلمس يبدا دول يتفعل، واحد يبقى اوبن واحد يبقى كلوز حسب المربط. هنا انا مديك مثال جواه بيبقى ديب سويتشز مثلا. فمثلا هنا بيقول لك لو عملت الديب سويتش رقم 1 و2 اوف عند مغادرة السيارة، يعني أول ما العربية تمشي من اللوب، يعني هي لمسته مشيت، يبدأ ريلي يلقط بعد 1 ثانية لمدة 3 ثواني. هنا مثلا عملت اون واوف، أول ما العربية تلمس اللوب تبدأ هي اللي تشتغل. التانية دي أول ما تسيب اللوب، دي أول ما تلمس اللوب بعد ثانية تبدأ تشتغل 3 ثواني. في حاجه تانية بتقول لك لا، انت في يعني مثلا لو عملت ديب سويتش اوف واون، بيقول لك اول ما العربيه تلمس اللوب ب1 ثانيه يبدا يشتغل، واللوكات دي تفتح اللي هو النورمالي اوبن والكومن والاوبن ده يبدا يشتغل، ما يتحركش لغايه ما العربيه تنصرف من اللوب. وفي نوع تاني عند دخول السيارة يتم تنشيط الريلي حالا ثم يغلق بعد 3 مللي بعد انصراف السيارة، يعني ده بيقفل على طول بعديها، وده لا بعد ما السيارة تمشي ب3 ثانية. ده نوع من انواع الديب سويتشز جواه. هنا لمبات البيان دي، لمبات البيان دي مهمة جدا. في ناس بتركب اللوبات ما تهتمش بلمبات البيان. لمبات البيان بتديك ليد دايما بيشتغل. هو بيقول لك لو ما فيش لوب الليد ده هتلاقيه بيعمل ليد يعني فلاشنج كل واحد ثانية. طب لو اللوب تو سمول، يعني ما التزمتش بعدد لفات وصغير جدا، هيقولك لونج ليد ذن سمول ليد، يعني واحد تيت تيت كده اهوت. طب اللوب تو لارج، انت عامل لوب كبير قوي، هيقولك لونج ليد ذن تو سمول ليد، يعني تيت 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 كده اهو. فانت لو قريت الحتت دي في الليدات هتعرف انت عامل اصلا لوب صح ولا غلط. تاني حاجه انت دايما بيديك في اللوب ديتكتور انت ترددات فريكونسيز. في حاجه اسمها هاي سنسيتيفيتي وحاجه اللي اسمها لو سنسيتيفيتي. دي انت بتشوفها. لو عملتها هاي سنسيتيفيتي لازم تجرب، ما انت ممكن تكون عامل عدد لفات وكويس ومقللها علشان تخلي الدنيا هاديه شويه. لو انت مقصر في اللفات او المكان شايفه ان في مثلا حديد كتير او براد او الاسفلت نوع وحش، بتعلي شويه السنسيتيفيتي. انما انا افضل لو سنسيتيفيتي احسن، عشان ما يبقاش سنسيتيف على اي حاجه معديه جنبيه،
اي في يوم من الايام مثلا لو في حاجه مثلا قصدير بتاع كده هو راتش سلوفانه طايره، يعني ما بيبقاش العمليه كده اهو. طبعا في دي 3 ديت لو اون ريلي 2 سيم از ريلي 1، يعني 2 زي واحد الاثنين يفتحوا مع بعض. لو 3 ريلي 2 بين 3 و4 بتقفل يعني هي بكل لوب ديتكتور بطريقته ليه بس لازم تقرا الحاجات بتاعته. ده مثال ليه. في دبل لوب ديتكتور، احنا هنا لو هنتكلم على ده ادي ده هنا اللوب ديتكتور. لو احنا هنشوفه دلوقتي مثلا، يعني لو هنشوف هنا اهوت مثلا ده يطلع من هنا مثلا، ادي اللوب مثلا بتاعنا الاولاني، وقلنا هيطلع يلف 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 ويدخل على ده. والاحمر دوت ادي اللوب ده التاني، هيبقى كده ويلف يلف ويدخل على ده. ده لوب 1 وده لوب 2. برضو هنا بيديك نورمالي اوبن وكومن ونورمالي اوبن وكومن. طبعا دوت هيبقى تبع ده، تبع اللوب ده، وهيبقى ده تبع اللوب دوت. وبيديك نفس الكونسبت بتاعك. يعني انت لو قريته كده هوت برضو مثلا قايل لك ان هنا 2 و1 ده جراوند وبلس، يعني اللي هي 220 فولت. قال لك 3 و4 لوب شانل 1، و5 و6 اتفقنا عليها، وال7 و8 شانل 2 نورمالي اوبن وكومن، وبعد 9 ده ايرث، والتسعة و10 و11 اللي هو اللوب رقم 1 اهو. ده 2 وده 1، بالتالي ما فيهاش اي مشاكل. دلوقتي في كونسبت برضو حته مهمه جدا. انت عندك ده شكل الدبل لوب ديتكتور. طب انا ليه بحتاج ساعات دبل لوب ديتكتور؟ ساعات بحط ده هنا اهو، مثلا لو حطيت البارير هنا اهو عشان البارير لو هنا اهوت ما يقفلش عليه حاجه. وده ممكن نخليه اول ما ابرمجه بقى، اول ما العربيه تعدي من هنا ابرمج الكوم ده اني مثلا اوصله بالبارير ان هو يبقى ستارت. انا حر اللي انا عايز. اهم حاجه انا فهمني في الموضوع ده اللوبات تتعمل ازاي. طيب انا لو عندي سنجل لوب ديتكتور وهو متوصل بلوب ديتكتور واحد زي ما احنا شايفين كده اهوت، وعندي سنجل لوب ديتكتور تاني، في حاجات مهمه جدا لازم مهمه جدا الحته دي، ان انا المسافه ما بين الاثنين ما تقلش عن 2 متر، لان ده هيأثر على ده. فانا عشان ابقى مطمن يبقى الاثنين دول لازم ما بينهم 2 متر مينيمم. طب انا عايز اطمن اكتر، لو انا هعمل ده فريكونسي 1 لازم اعمل التاني ده فريكونسي 2، يعني لازم اعمل ترددين مختلفين عشان اطمن ان انا دول ما ياثروش على بعض. لا، وفي طريقه كمان عشان اخليهم يعني اللي انا ضامن ان دول ما ياثروش على بعض خالص، ان انا لو عملت مثلا ده 3 لفات على بعض لازم اعمل التاني 4 لفات. يعني ما اعملش لفات دي 3 ودي 4 زي 3 زي different turns number. لازم اللفات مختلفين. انا لو عملت الثلاث حاجات دول 2 متر، واللفات دي غير اللفات دي، والفريكونسي دي مثلا دي هاي ودي سنسيف، او لو الفريكونسي دي قيمه ودي قيمه تانية، انا عمري ما هخاف ان الاثنين يعملوا انترفيرنس مع بعض. طيب حته مهمه جدا برضو الناس بتهملها جدا في اللوب ديتكتورز، وهي موجود اللي اسمها اللوب ديتكتورز هايت. يعني انا حاطط لوب على الارض بالمنظر ده، لو انا اهو هوقفه كده اهوت، يعني دلوقتي باصص عليه اكني طياره ومش باصص عليه من فوق. طب انا لو نزلت على الارض بالمنظر ده، ادي اللوب ديتكتور هنا قدامي. طب انا اللوب ديتكتور ده المجال اللي هو بيعمله هنا هو بيعمل ايه؟ الحته دي اللي بتبين، دي اللي بتطلع هي دي اللي بيحس بيها الديتكتور، اللي بيحس ان الكتله من الحديد اللي فوق ديت اللي هي ما بين الكاوتشتين من جوه على العمود ده بحته من الموتور، بيحصل اختلال في المجال الكهرومغناطيسي دوت، فيبدا الديتكتور يحس ان في حاجه فوقيه. طيب لو انا مركب نفس اللوب ده بس على تريلا، شايف تريلا تحس ان هي عاليه قوي، وحركت ده مع نفس الارتفاع، بص هتحصل ايه؟ كده عندي ارتفاع ممكن احتمال كبير جدا ان فعلا تريلا تبقى واقفه قدامه وهي لان الهايت هنا اهو، الهايت ده قليل.
عشان كده في عندي قانون مهم جدا جدا لازم ابقى عارف في الحتت اللي فيها تريلات، الحتت اللي فيها مثلا عربيات فان كتيره. ايه القانون ده؟ القانون ده ان الارتفاع عندي اسمه الارتفاع يساوي تلتين اقصر جانب. يعني نقربها شويه، لو انا عندي اللوب اللي تحت ده، ان اللوب ده مثلا 2 في 1، ايه اقصر واحد فيهم؟ ايه رقم واحد. رقم واحد تضربه في تلتين يبقى يطلع لك الناتج بتاع الارتفاع ده الارتفاع. لو انت مثلا حاطط الستة وتلاتة، ستة وتلاتة اقصر حاجة ايه؟ تلاتة. التلاتة ده تضربه في 2 على تلاتة يبقى الارتفاع 2 متر، يبقى ممكن يوصل معاك 2 متر. يبقى احنا لو عملنا دوت يبقى هنضطر هنا اهوت هتلاقي دي زي ما احنا شايفين بدأت توصل كده، المجال هيعلى كده. كده انا اقدر ان انا يوصل ما عندي على تريلا الهيت. فالحته دي مهمه جدا في الهايت، الهايت مهم جدا في الحتت دي. الانستولينج بقى، احنا عندك طريقتين، في طريقه اللي هي سهله، وفي طريقه اللي هي صعبه بس امن اكتر. احسن طريقه طبعا ان احنا بنجيب ضغطات بالمنظر دوت. الضغط دوت زي ما انت شايف بيبقى عندك ال، حرف ال هنا، حرف ال هنا، وندخل فيه السلك. وطبعا بتبقى ما نقفلش الحتت دي غير لما ندكك السلك ونشده على الاخر، نشده جامد يعني حس ان احنا بنحس ان احنا الاسلاك اللي انت بتلفها كذا مره دي مشدوده جوه، علشان لما نركب ديت ونشدها ونعمل التيرنز بتاعتي دي احس ان السلك جوه مشدود. او ان انا اعمل السلك وافضل اشد وافضل اتني فيه كده اهوت لغايه ما السلك احس جوه مشدود. الشده دي عشان ياخد يتطبع بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. طبعا هنا بختار هنا التي كونكتور هنا اهوت، وده ال كونكتور. هنا انا بالمنظر دوت ايه اقدر اعمل المنظر اللي احنا شايفينه ده دلوقتي. ده انت اكنك قاعد باللي هي اللي بيسموها المسقط الافقي. ده الاسفلت اللي قدامي، ده الاسفلت. وده هنا هو دي التي كونكتور اللي انا كنت بتكلم عليها. وهنا في حصى تحتيه. هنا هوت انا هنا حاطه ايه 5 سنتيمتر ما بينه وما بين الاسفلت، وتحتيه 5 سنتيمتر ما بينه وما بين الحصى. يعني هو يعتبر واقف في نص الاسفلت. وبعد كده عندي هنا الرصيف افضل امده، اعمل تي واعمل هنا غرفه كشف بيسموها مان هول، وافضل السلك المجدول دوت افضل اوديه لغايه الديتكتور. ده احسن حاجه وبيحمي السلك معايا ويعيش معايا كتير، وصيانته احسن كمان. طيب في اللي هو بقى اللي هو الكومون اللي احنا بنعمله، انا عن نفسي بعمله كتير، اللي هو بتجيب صاروخ. الصاروخ ده لازم ابقى اعمل شق في الارض بالرسمه اللي احنا عرفناها. الشق ده تخانه من 5 ل 8 مللي، يعني تخانته 5 ل 8 مللي، والعمق بتاعه من 3 ل 5 سنتيمتر. وبقى عندي واير 1.5 مللي سكوير، وعندي ايبوكسي رايزن. في ناس بتعمل ايبوكسي وناس بتحب بتعمل فيلر. ده اللي بعد السلك ما بيتمد بنزل عليه الايبوكسي رايزن او فيلر. في ناس بتحط ار اسود. يعني اهم حاجه تحط حاجه تبقى مغطيه السلك دوت. وفي ناس على فكره بتسيبه بتعمقه شويه وتحط عليه تراب واسمنت، يعني انت حر، اهم حاجه تحافظ على السلك بتاعك. الفرشه دي بتعمل ايه؟ انت لما بتعمل الصاروخ في الاول ضروري جدا انت تنضف الفرشه دي، تطلع من التراب في المجرى اللي انت هتعمله. بعد كده تبدا تدكك السلك بحته خشبه كده حواليك، او تصح انك يكون معاك خشبه تفضل تدككها، تدكك فوق بعض. لو انت تعمل لفتين 3 4، بحيث ان انت لما تبص عليها من جوه، ادي هنا ادي الشق بتاعي، الشق اهو، وبالعمق بتاعي اللي احنا اتفقنا عليه، ودول الاسلاك فوق بعض كده اهوت بالمنظر دوت. دي الاسلاك اللي انا بعملها. طيب نيجي على اخر حاجه ان شاء الله، اللي هو الموست كومن شيب. اشهر الاشكال، هي اشكال كتيره جدا جدا يعني. بس اشهر حاجه ايه؟ في الشكل دوت اللي هو الشائع، اللي هو بالمنظر دوت، اللي هو المستطيل دوت ويطلع من هنا. وفي المربع بيبقى كده ويطلع من هنا، ده اسمه الشائع الريجولار بيسموه. وفي اللي هو السيارات الكبيره زي الفان، بيبقى شبه المعين كده اهو. وطبعا المعين والحته دي شارب ايدج، فانا ايه اخليها انعمها شويه 45. وهنا برضو الالتقاء ما بينهم. دي لسيارات كبيره. والتريلات طبعا اكتر حاجه مشهوره جدا، اللي انا بجيب كده اهو، ده
ده كده بالمنظر ده، يمشي بالمنظر ده كده اهو، بالمنظر كده يلف كده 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 كده. وده اشهر حاجه معموله لسيارات النقل، لانه الاستابيليتي بتاعته عاليه جدا والسنسيتي بتاعته عاليه جدا والهايت بتاعه عالي جدا. في اشكال كتيره جدا للموضوع دوت. يعني هو احنا لو هنفتح الموضوع ده، يعني مثلا نجرب حاجه كده، مثلا الاشكال مثلا مختلفه، في شكل يبقى كده اهو. انا دخلت باللوب كده اهو، ماشي كده اهو، وادخل هنا، وبعد كده اعمل كده اهو، كده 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 سوري، كده كده كده. ده لو في سيارة هتعدي من هنا، وهنا لو في عجلة هتحس بيها. طب لو انا عندي عجلة وسيارات، ممكن اعمل اللوب ده كده اهو، اللي احنا بنعمله ده كده، ماشي. وقبل ما ادخل هنا اهو، ادخل هنا اهو، اعمل لي حتة صغيرة كده، وارجع كده والف. يبقى كده السيارة لو عدت اوكي، والموتوسيكل لو عدى يحس بيه. فاشكال كتيرة طبعا، لو دخلت على النت هتلاقي حاجات كتيرة جدا. شكرا للاستماع. السلام عليكم.